موضوعنا النهارده هو موضوع تقيل وصعب شويه علينا ان احنا بنسمعه. التحرش حاجه زادت في مجتمعنا في الفتره الاخيره وما بقيناش عارفين لها سبب. ناس تقول لك لا ده ممكن يكون من اللبس اللي بتلبسه البنت هي اللي بتدفع الولد ان هو يتحرش بيها او يبص لها بصات مش ظريفه او يكلمها بطريقه مش كويسه. بس احنا لو بصينا في الستينيات والسبعينيات وبصينا كده الافلام وامهاتنا كانت بتلبس ايه، كانوا بيلبسوا غير كده خالص. يمكن لبس احنا ما نقدرش نلبسه دلوقتي، فمعنى كده ان هو مش اللبس العامل الاساسي. ولو فكرنا برضو شويه وقلنا الحاله الاقتصاديه او الحاله الاجتماعيه، برضو مش هنربط كل حاجه في حياتنا بتحصل غلط بالحاله الاقتصاديه والحاله الاجتماعيه. ولو فكرنا وقلنا ان ده مريض نفسي وعايز يتعالج، طب انت بتعمل ايه في البنت اللي انت بتتعرض لها او بتتحرش بيها؟ ده انت بتصيبها باذى اكتر وبتعمل لها مشاكل نفسيه ممكن تعيش بيها طول عمرها. موضوع صعب معانا مش لاقيين له حل او بنحاول نلاقي له حل. بنرحب بالدكتور علاء رجب، استشاري العلاقات النفسيه والصحه الاسريه. اهلا بيك يا دكتور. اهلا وسهلا بيكم، اهلا بيكم النهارده وفي مشاهدين في النص الحلو، وبرنامج جميل وان شاء الله تكون حلقه حلوه وموفقه ليكم ان شاء الله يا دكتور. دكتور، بيميل الناس بالمجتمعات يعني الاقل انفتاحا للوم المراه دائما انه هي سبب المشكله، ومثل ما قالت نهله بيقولوا بقى انه لبسها هو السبب. ايه رايك بالموضوع ده؟ لا طبعا انا ضد ده تماما، لان المتحرش هو ما بيبصش لللبس فقط، وان النظريه دي نظريه احنا بنسميها الابتزاز العاطفي او الهراء العاطفي، او ان احنا نقول ايه ابتزاز عاطفي من ناحيه الفكر. ان احنا لازم ننكر ان ده مش موجود في المجتمع، لازم نعمل تضليل ولازم نعمل شماعه نعلق عليها خطأنا. اللي هي شكلها كده، ان المتحرش لما يقع في الازمه ولما يبدا انه يضيق عليه الخناق، يعني يبدا يلاقي حاجات تانية يحط عليها الشماعه. هو عمل اجرامي ولكن هل المتحرش مجرم؟ وهل اللي بيقوم بالتحرش ده مريض؟ هو مجرم ومريض. لو انا يعني عندنا في الصحه النفسيه ده مريض ويستحق العلاج، ولكن كانسان في المجتمع ما لازم نقول وجهه نظر. لو بنتي او بنت قريب ليا او حد حصل له كده، في الحاله دي لابد ان يكون فيها عقاب وعقاب رادع. بس يا دكتور في مرض ممكن يعني ده مرض بيأذي بيه بني ادمين يعني. طبعا ما انا بقول لك ده هو مجرم. هو في نفس الوقت انا بقول هو مجرم يحتاج الى عقاب، لكن للاسف الشديد احنا بنتكلم حلو قوي زي ما انت قلتي، مشكله والمتحرش ونعمل ايه والظروف الاقتصاديه وشماعات بنعلق عليها. بس هم يا دكتور يعني على طول يحطوا المشكله في الطفله، يعني في المراه اللي هي السبب باش تخلي الراجل يتحرش فيها. انت قلتي حته مهمه قوي، الطفل. احنا في البيوت بنربي ولادنا ازاي؟ عايزين نرجع كده ونشوف. يعني شفتي انت زمان قلتي امهاتنا بتطلع وكانت بتلبس مايكروجيب. انا بشوف لبس امي ما ينفعش اقدر امشي بيه دلوقتي وكان حتى اسلوب المعاكسات زمان كان فيها رقي كده. ما حدش كان يقدر، يعني كان زمان لما يجوا يعاكسوا حد يقول له بنصار يا هانم زمان. يعني في الستينات وفي السبعينات. دلوقتي الاساليب اتغيرت، تلاقيه يركض وراها في الشارع، يمشي وراها في الشارع، وبيعمل حركات مش كويسه. ما احنا عايزين نتكلم في زمان في الثمانينات بقى لما زادت ظاهره التحرش بالفتيات. كانوا بيعملوا ايه في المصايف؟ كانت الشرطه بتجيبهم وتحلق لهم شعرهم ويتعرفوا دول عارف يا شيف، يتعرفوا ان هم دول انت عارفه بيعملوا عليهم اللي كان بيعمل ايه؟ اللي كان بيقول لواحده يا جميله ولا يا حلوه بس لفظ بس. لكن من امن العقاب اساء الادب. خلينا نتكلم بصراحه. العربي او المصري يجي هنا تلاقي مثلا التحرش زاد اول الفتره الاخيره. خلينا قدم في الشوارع، حتى متحجبه برضه، وحتى متحجبه واللي لابسه نقاب. المشكله ان وهذا الاسلوب الرديء. ولكن ايه العقاب؟ يجي نشد له ودنه ولا باباه عيب يا ولد كده، وزي بعض الولاد بتاعهم. احنا من خلال بعض الكلمات وبعض زي ما انا قلت نظريه الابتزاز العاطفي نتساهل في امور ما ينفعش. تربيه من البيت زي ما احنا قلنا. انت شايف يا دكتور ان القيم اتغيرت؟ طبعا القيم والاخلاقيات اتغيرت. الاباء والامهات بقوا خارج نطاق الخدمه. الانترنت والواتساب ومواقع تويتر والفيسبوك والشغل ده كله هم اللي بيربوا ولادنا. ولادنا انت بتوفري لهم في البيت، وده للاسف ده المهم. يعني ده اللي بيضيع الطفل. حضرتك بيضيع الطفل. حضرتك خلاص من دلوقتي مفيش انترنت في البيت. انا هحط على الانترنت من البيت. احنا نقنن. برافو. احنا عندنا حاجه لما نيجي نقول ايه هنقضي على التحرش، اسبابه ايه؟ 1 2 3 4. بنقعد على الاسباب. بنعمل ايه طيب عشان نعالج الاسباب؟ هو المفروض المريض لما بنعرف هو عيان وعملنا اشاعات، مش بنعمل اشاعات تحليليه عشان نعرف هو عيان عنده ايه. نشخص الاول المرض. نشخص ونبدا نعمل. احنا للاسف الشديد طول الوقت المجتمع العربي بيشخص ولا يعالج. هو في دكتور طول الوقت نقطة كتير مهمة كان ظهرت بالتقرير كمان، انه
المتحرشين بينتموا لطبقه معينه ولا هيك. بس انا ما انا عايزه اقول، عايز اشكر اللي عمل التقرير. انا عايزه اقول بس انه ممكن يكون في حدا متحرش من طبقه غنيه، يعني لا مالوش دعوه بالطبقات، كلهم نفس الصفه، ومالوش دعوه زي ما قلنا بشخصيه البنت سواء لابسه كده لا. ده مش دي حاجات وهي احنا بنقولها حضرتك كلها شماعات بنعلق عليها. عارف يا دكتور مرات بتمر من عند مدرسه اولاد صغيرين يعني دي اللي انا انصدم منها يعني ما عادش تنجم تحط العيب في الكبير ولا في الصغير، فهمت؟ يعني تعدى بحنا مدرسه تلقى 4 اولاد عمرهم 16 سنه 17 سنه يبداوا انرجي قد ارجعي هنا، ارجعي البيت بيربي الولد ازاي والبنت ازاي. شوفي النظريه الذكوريه اللي دايما هي الولد ملك البيت. عشان اترجم لحضرتك هي ليلى، هو اكيد فاهم عليا، راح على تونس وفاهم ان هو ما بيفرقش وهو بيعاكس او بيقول الفاظ لا دي كبيره. دكتور انت فاهم عليا ولا مش فاهم؟ انا فاهم. هي بتقول سن صغير جدا جدا وممكن ما يدراش هو بيعمل ايه، عشان هما برضه مش مشاهدين. يعني اللي انت بتقوليه ده هو ده الواجب من الاب والام، بيربوا ازاي. انت لازم تكتب سيناريو حياه ابنك بجد، ما تعيش دور الكومبارس. للاسف الشديد وانا بقولها لك اهو في برنامجكم النص الحلو، 80% من الاباء العرب مصريين وغير مصريين بيعيشوا دور الكومبارس في البيت. انا عايزه يعيش دور الاب بجد، يشكل سلوكيات ابنه رايح فين وجاي منين ويعرف. انا مش بقول له ان هو يفضل مركب لابنه، لا. والمثل يقول لك ان كبر ابنك خويه، ده غلط. طب مش خويه يعني صادقه واعرفه بجد. انا عايز اوصل المسج ان انت لازم تربي ابنك، لازم تقعد معاه، لازم تقول له الاخلاقيات فين وانت بتعلميه في البيت. هيطلع بره المجتمع ما هو فساد اخلاقي، التحرش ده فساد اخلاقي. تزرع فيه جينات الرجوله يعني يا دكتور، ازرع فيه جينات الرجوله اللي بدات تكاد تختفي. بس يا دكتور في نقطه، بس هو المتحرش مش ضروري يكون عازب، ممكن يكون متجوز. ما هو يعني احنا كيف فينا نعرف اصلا، يعني كيف فينا نحدد الشخص المتحرش؟ في البصمه النفسيه. هو اخيرا كان في بعض الابحاث ان احنا نعمل في حاجه اسمها البصمه النفسيه، اللي كل شخص بيبقى ليه بصمه نفسيه مختلفه عن الاخر. طبعا المتحرش الحاجات النفسيه اللي احنا قررناها بيبان من العينين. هو بيفكر فبيبدا عينيه يبص للفريسه بتاعته، وبعد ما بيبدا عينيه بيبقى نظرات، ودي نظرات لو احنا اتكلمنا عن انواع التحرش هنتكلم عن يعني انا اقدر ابص الاول للراجل بين عينين اشوف صح دقه العين، تعرف ان هو بدا يفكر في شيء مش كويس. يبدا مش الغموض، الهروب التلقائي. يعمل ايه؟ بيراوغ الفريسه بتاعته، يلف حواليها يعني يا دكتور. بيبدا يركز عليها ويبدا ياخد مرحله اتخاذ القرار، يستنى الوقت. يعني يقول صيد هابد على غزاله. لازم تكلمي عربي عشان الناس يعني يقول اسد نازل يصطاد غزاله، يعني عارف زي الاسد كده. في دماغه مرحله بيفكر هيعمل ده. هيجي بقى المرحله الثانيه بعد التفكير، هياخد القرار. بعد كده هينفذ ازاي. لازم يكون المناخ عامل غير بقى اللي هو المتحرش وسط المجموعه من البشر اللي هم يجي ساعه حفله راس السنه، في ماتش كوره، في جماهير. وده بتبقى مهمه المتحرش اقل نفسيا، لانه بيلاقي 5 6 فبيلاقي معلش يعني معلش بعد ما يتحرش يمكن يوصل اللي هو يحب عليه من بعد ضميره يفيق. يقول لها والله انا ما نجمش نكمل معاه. لا، ما هو ضميره ما بيفوقش حضرتك. لا هو على اساس انه هو هو على اساس انه انا بقول لك التحرش الجنسي نوع من الامراض اللي احنا بنسميها الامراض الجريمه السوداء. لا هو يحب يوصل لها، ما ينفعش فيها. اوكي هو يحب يتعالج. صح، انا اسفه. هو جوست يحب يوصل لها انه هو ضميره صحي، اما هو ما عندوش ضمير. مفيش حد عنده لا، ده هو بيعمل ايه حضرتك؟ بيقول انا عملت كده عشان مش قادر اتجوز. انا عملت كده عشان يدي لنفسه مبررات، او عشان هو متجوز. ودايما احنا عندنا مشكله على فكره اللي مضيعه قضايانا الانسانيه والاجتماعيه، هي اللي هي مرحله المبررات، مرحله ان انت بتحققي الاحتيال العاطفي على نفسك. انا عملت كده، انا اتجوزت واحد. ده كل حاجه في حياتنا يا دكتور بنديها مبررات. او هو متجوز. المثلث بتاع اللي انا قلته في الاول، الانكار والتضليل واللوم، هذا المثلث بيخليكي يقول لك ايه؟ انا اسرق، اصل انا مش حرامي، ده كل الناس بتعمل كده، ويضلل يقول لك اصل كله بيعمل كده، ويبدا يحط الشماعه، اصل انا ما لقيتش، ده انا لازم اتعالج. يعني انا اصلا ما اقدرش اخون مراتي، ما يقدرش مثلا، ما يقدرش يخون ما يقدرش يخون مراته. يعني بعد ما يعرف البنت زي ما قلت انت وكذا، وبعدين ضميره على اساس انه صحي يجي يقول انا ما اقدرش اخون مراتي. انا ما اقدرش ما احنا ده بقى احنا مش عايزين نعمله. يعني انت بتناقشي قضيه عايزه، طب ايه الاسباب؟ طب نعالجها ازاي؟ طب احنا شايفين الجيل،
انا شايف من وجهه نظري ان مش المهم الجيل الكبير دلوقتي، انا عايز الجيل الصغير بعد التقرير الكارثه، التقرير الرهيب اللي ظهر النهارده في احصائيات مخيفه فيه. احيي عليه المعد اللي عمل التقرير ده، لانه شايف لا احنا الاعداد عندنا جامد يا دكتور، ما تقلقش. سامعين لازم نحييهم بجد. نحيي الاعداد يا جماعه. الاستاذه شاهين ان هي عامله التقرير الرائع ده، لان التقرير فيه ايه؟ في النسبه العمريه. تعال شوف النسبه العمريه دي، لما فيش تربيه في البيت ولا في حوار ايجابي، مفيش حوار ايجابي في البيت، مفيش التزام ديني ولا خلقي، مفيش، سواء كانت الجامع يقوم بدوره، الكنيسه تقوم بدورها، لازم يبقى فيه التكامل ده، لازم ده. الحاجه الثالثه المهمه جدا، مفيش الرعايه الوجدانيه او العاطفيه، مفيش الامان. خلي بالك كل اللي عملوا عليهم نظريات لقوا ان المتحرشين يفتقدون الامان، هم اصلا بيفتقدوا الامان. شوف هو بيعمل ايه؟ بيفتقد الامان، ما عندوش توازع ديني، ما عندوش وازع نفسي، ما عندوش وازع تربوي. لما انت بتقولي هيحس بان عمل ايه، عمره ما بيحس، لانه هو خلاص ما يحسش، ما بقاش بيحس، هو اصلا ما يحسش. اما هو الفريسه اللي قدامه اللي هو يحب يفسر لها على اساس اللي هو انه ضميره هكا صحي. احنا لازم ننصح ولادنا، يعني برضه في الحلقه هم غالبا دول يا ليلى بيعملوا كده ويطلعوا يجروا يا دكتور. لو يعني حصلت صح يا دكتور، المتحرش ده بيعمل كده ويطلع يجري، مش بيروح يعتذر. في منه لا مفيش حد بيعترف، بيهرب الا لو اتمسك يبدا يحط المبررات بتاعته. صح. طيب انا بس بدي اقول شيء. اتفضلي. لو حصلت موضوع التحرش خلص حصل، البنت تعمل ايه؟ يعني وانا بعرف شغله ما بعرف اذا هي صح كمان دكتور سامي، انه في شيء انه عم تحكوا على الفريسه الموضوع، فالبنت اللي هي الفريسه الحيوان بيشم ريحه الخوف، هل المتحرش بيشم ريحه الخوف؟ واذا بنت ماشيه مقلقه او المتحرش انسان جبان جدا ويخاف خوف فظيع جدا. سامع يا متحرش؟ سامع؟ عنده خوف مرضي رهيب جدا. هو شخص عنده وسواس قهري، واخد بالك؟ المتحرش وعنده خوف وفقدان امان اكيد من اللي هو بيعمله على طول، حاسس ان الناس ان الشكه فيه. في حاجه غريبه جدا، يقول لك المتحرش انواع، في واحد يبص من بعيد، واحد يقول كلمه، واحد خلي بالك اللي بيعمل على الفيسبوك ده متحرش، المتحرش الالكتروني. التحرش الالكتروني ده بقى فظيع، ده مشكله المشاكل الاسريه، التحرش الالكتروني دلوقتي. ليه بقى؟ التحرش الالكتروني بيخاف من الفضاء، خلي بالك اكتر واحد بيخاف من الفضايح المتحرش، يخاف ان يشاع عنه هذا، لان هي وصمه عار، زي الراجل اللي بيتخلع انه ده متحرش. واقصى انواع العذاب النفسي للمتحرش ان هو بقى بينه وبين نفسه ان يتم ضبطه قبل ان يفعل الجريمه بتاعته. ولذلك دايما ده بقى اقصى انواع التعذيب النفسي دي، الاهانه النفسيه، انه اتكشف. التحرش لازم نخلي بالنا منه، عشان انت قلتي سؤال كان عاجبني قوي، نعرفه ازاي؟ عينيه، طريقه كلامه موجه ازاي، في نفس الوقت لازم نشوف حركاته وهو بيتحرك. كيف بنواجهه دكتور؟ ايه؟ كيف بنواجه التحرش؟ يعني حصل عندما ينظر المتحرش بحدقه العين ويتسع عينه جدا للشخصيه اللي عايزها، وعندما يتفحصها بدقه من فوق لتحت، وده بتحصل. تطلع تجري معلش يا دكتور، تطلع تجري على طول، اقول له معلش طير. انت بقى في حته حلوه قوي انت قلتيها، يا ريت بناتنا الحلوين وستاتنا الكويسين انه حته يا جماعه ما يخافوش يبلغوا عن ان ده يعني انا بقول ان مش مطلوب سوري، لو في 40 مليون متحرش، 20 مليون متحرش، المفروض ان في المجتمع، خلي بالك زمان زي ما انت قلتي جينات الرجوله قلت، وفعلا جينات ان لما حد بيعكس حد تلاقي في بعض الاحياء الشعبيه ما فيش حد بيحصل لها كده، بعض في صعيد مصر ما تلاقيش المعاكسات لان هم هناك كلهم اخوات يا دكتور وقرايب في بعض. بيئه بقى ان واحده تبقى ماشيه في الشارع كله بيعاكسها، ما فيش واحد بيقف ويقول ويبقى يعني دلوقتي بقى يقول لك وانا مالي يا عم، يقول لك انا مالي، انا اللي هعمل لي مشكله، انا هعمل. ولكن الاعلام بيعمل سبوت احيانا على قضايا التحرش دي، بس بطريقه سلبيه. انا عايزها بطريقه ايجابيه بقى. يعني بطريقه ايجابيه ازاي؟ مش هقعد اقول متحرش وتحرش بيها. طب البنت يا دكتور لما تتحرش نصحها تعمل ايه؟ لازم تبلغ، اول حاجه ان هي تبلغ. طب ازاي يا دكتور البنت تسمح، يعني اهلها يبقوا متسامحين معاها ويبقى في ثقه كده بين البنت وامها ان هي تواجه اهلها بحاجه زي دي؟ لان كل بنات، يعني ممكن بنات كتير يحصل لها كده في الشارع وما تقدرش تروح تفتح بقها، يعني معظم البنات ما بتقولش ولا تحكي لامها ولا اي حاجه، عشان هيقولوا انت السبب. هو احنا للاسف الشديد التربيه اللي احنا بنربيها لاولادنا بنربي عليهم دافع الخوف، ما بنربيش عليهم دافع الصراحه. ما فيش بيننا وبين ولادنا صراحه، وخلينا نتكلم بصراحه عشان ما فيش وقت بيننا وبين ولادنا. يعني من اكتر الاشياء
اللي في حياتنا في تربيه ولادنا ان الوقت ضايع للاسف الحياه الشديد. سريعه. الحياه سريعه وتيجي تكلمي الاب والام انا اعمل ايه؟ انا عايز اوفر الفلوس. فلوس ايه اللي انت توفرها؟ زي ما بتوفر الفلوس وفر جو اسري حاضن لابنك او وقت بنتك. للولاد. وخلي بالكم التحرش زاد ليه اليومين دول؟ ما تبصيش في التحرشات العاديه اللي في الشوارع، شوف التحرشات اللي على الانترنت او التحرش الالكتروني. هل لما بنت بيحصل لها كده ممكن تقول لباباها تبلغ؟ خلي بالك لا كل بنت عشان ممكن بابا يقول لها طب ما فيش بقى مفيش فيسبوك نت. خالص، ما مفيش فيش نادي. اي حاجه. ما تطلعيش، ما مفيش. تجيش، ما تلبسيش كده، او يمكن يحط عليها هي اللوم. برافو يقولها عليك. لو انت ما عملتيش كده او فالبنت برافو عليك. تصير لما تتحرش تسكت. فهي القضيه بصراحه اكبر من ان هي تعمل لها حلقه او فقره. لا ده عايزه اسلوب ستايل حياه. انت بتربي ولادك ازاي في البيت؟ نمره واحد بتربيهم ازاي؟ ايه القيم والمعتقدات اللي انت بتقوليها لاولادك الولد والبنت؟ وبعدين عايزين نخلي بالنا احنا يا جماعه بنحبس البنت وبنكبتها البنت صح. العربيه في حاجات كتيره جدا جدا بتلاقيها خايفه، حتى لو اتحرش بيها خايفه تعلن. عندها خوف مصاحب لاي شيء. البنت العربيه بصراحه من الشخصيات المظلومه جدا. والله إن كنت هي عايزه اقول لك تعبر البنت- عن نفسها. صح. اتحجبي، لازم تتحجب، اعملي، البسي طويل، خلي بالك. ما تقولهاش كده، انت عرفها الدين كويس قوي، قربها، فهمها، هي من نفسها هتعرف. لكن اصدار الاوامر طول الوقت لاولادنا من اكبر الاخطاء. هم مش بيخليهم كنترول. يتاخدوا مننا يا ماشيين. دكتور. ايه؟ بيخليهم يتاخدوا مننا، يكشوا بتاخدوا مننا. وكمان ما يبقاش عندها قدره على اداره نفسها، معلش يا اداره دكتور، ذاتها. ثانيه واحده اتفضل. ناخد معانا بس اتصال. الو اتفضل. الهام. الو، ايوه مساء الخير عليكم. مساء مساء النور. النور. مساء النور. بص انا بحبكم جدا ومتابعاكم، وبجد برنامج مبهج قوي ميرسي، الله يخليك. يا رب ميرسي يا حبيبتي. يعيش الاسبوع. يعني انا عايزاكم طول الاسبوع مش بس حرام عليكي. طب ما فيش كده راحه يوم في الاسبوع نطلع فيها كده؟ ايوه لا انا بجد خلاص اخدت عليكم، انتوا بقيتوا من طقوسي اليوميه. يعني انا بجد حبيبي، الله يخليك. ميرسي يا حبيبتي. الحمد لله يا حبيبتي، الحمد لله. انت متجوزه؟ متجوزه. برحب بدكتور علاء رجب جدا. انا هقول لكم حاجه يمكن تزعلكم مني، بس انا بجد ده رايي الشخصي. انا شايفه ان احيانا، وبقول احيانا بحكيها كده 10 خطوط مثلا، بنت بتكون سبب لحاجه زي التحرش. البنت هي السبب اللي تخلي الشاب يتحرش فيها؟ هل بتعتقدي انه في بنت يعني بتاخد شيء ايجابي لحالها لما بتخلي حدا يتحرش فيها؟ هيك قصدك؟ يعني بتكسب ايه لحضرتك؟ يعني انا هقول لك على حاجه. انا قصدي ان احيانا البنات بتبقى السبب في الموضوع ده. صح. ازاي يا استاذه أوكي. إلهام؟ طب ليه يا إزاي؟ الهام؟ يعني ايه اللي خليكي تقولي، يعني معلش يا الهام، ايه اللي خليكي تقولي كده؟ يعني ليه خدتي الراي ده؟ ليه؟ بصي انا واحده متجوزه وبنت يعني مش كبيره، يعني عندي 30 سنه. وبنزل الشارع، ومش واحده يعني عايشه في كوكب تاني، وبنزل وعارفه شوارع مصر كويس جدا، وبنزل في شوارع. بس انا هقول لك على حاجه. يعني انا بلاقي اوقات كتير جدا البنات يعني مثلا نازله الصبح رايحه الجامعه حاطه 50 كيلو ميك اب فوق وشها، ولابسه لبس لا يناسب ابدا انها تنزل تروح جامعه ولا تنزل في الشارع الصبح، او تروح مثلا مكان زي وسط البلد، وهي عارفه كويس جدا ان المكان ده ممكن يحصل فيه تحرش كتير، وان الولاد في الاماكن اللي زي دي ممكن يبصوا لها. هي عارفه ده كويس وهي بتلفت النظر. يعني انا الناس طيب يا ريهام، انا بدي اقول لك شيء. انا على فكره بتمشى بوسط البلد وبمشي بشوارع القاهره. الهام اسمعيني، لا لازم اتكلم. دكتور أستاذة إلهام، علاء يرد عليك. احنا بصي يا استاذه الهام، احنا المفروض نربي ابننا على القيم والاخلاق، ومربيين بناتنا كويس قوي. عايز اقول لك يا استاذه الهام، لو انت شفت صور يعني امهاتنا زمان وكانوا بيلبسوا ده، ما يديش رغبه او ما يديش سبب مقنع ان انا اقول البنت السبب. لكن انا معاكي، ممكن البنت تتحرش بالولد. في بنات يا دكتور بتتحرش. هقول لحضرتك في بنات بتتحرش باولاد على طريق النت او عن طريق أو بره في الشارع أو في الشغل أو في انا الدار. بس عايز اقول لك على حاجه. احنا بنتكلم عن قضيه لا اخلاقيه. هو مريض، طبعاً. مريض نفسي. طبعاً، أنا بقول ده. عنده احساس بالكبت، وعنده احساس بعدم الثقه، وعنده وسواس قهري، وعنده خوف مرضي، خلي بالك، وعنده امراض نفسيه رهيبه جدا. ولازم المتحرشين دول، الشخصيات دي، لازم يتكشف عليهم كشف طبي جدا. لان خلي بالك بيبقى متجوز ويقعد يتحرش بناس، بيبقى واحد طفل صغير. طب هم الاطفال الصغيره بتوع الثانوي او الابتدائي من مشاهدتهم للافلام الاباحيه ومن مشاهدتهم للصور على الانترنت والى اخره، البيئه بتخليهم عاملين كده، تقليد الكبار. وأهاليهم لكن انا مش عايز اطلع بنت. كفايه ارجوكم تحامل على البنات ان كل شيء سببه الست. طيب ريهام، انا بتكلم يعني بتكلم يعني سامو بجد. يعني بس بصي يا استاذه الهام، ما تقوليليش ليه بقى، لان يطلع راجل يقول لك ايه، اصل ما هم لابسين كده يا دكتور. ده ما يديكش ان انت تبقى انسان. طب ايه رايك بقى يا استاذه الهام، 50 واحد في المؤسسه بيسرقوا وراجل ملتزم ما بيسرقش،
هيقول لك اصل انا اسرق، اصل انا شايف الجماعه كلهم بيسرقوا. يا استاذه الهام، الاخلاق والجانب الوجداني في الانسان بيتشكل من تربيته، من قيمه، نابعه من الوسط اللي هو فيه. مش تقولي لي اللي قدامي عمل. طيب لو حد استفزك وانت بترد عليه باخلاق. معانا كمان يا دكتور تليفون. ميرسي. معلش هنقطع عليك يا دكتور. احنا عايزين نعمل حمله بجد من برنامج معلش بس معانا تليفون يا دكتور. نسميها حمله ايه؟ احنا فعلا محتاجين اخلاق. عايزين ثوره اخلاق داخليه. انا مبسوطه ان انت متحمس كتير ومتضايق على الموضوع يعني. طالما انتم مسموعين والناس بتشوفكم، لو ثوره اخلاق من جوانا. عايزين نسميها، عايزين نرجع اخلاقنا زي زمان. تعالى نعمل حياتنا، تعالى نرجع زي زمان، نرجع زي اخلاقنا الحلوه الجميله. خلي بالك الولد لما بيعاكس وتيجي تقول له ايه؟ انت راجل، ده انت اختك دي تقبل، يقول لك لا ما اقبلش، انت راجل. المفروض لو انت لقيت بنتك في المدرسه. طب يا دكتور خد انت الاتصال ده. اتفضل. الو، مي من الجيزه. معانا مي من الجيزه. مي سامعانا؟ الو، مساء الخير. شو اخبارك يا مي؟ مساء النور. مساء الخير يا دكتور. عجبني قوي موضوع الحلقه النهارده. ميرسي. وعجبني قوي راي الدكتور ان هو بيقول يعني كان زمان بيلبسوا لبس غير دلوقتي خالص، بس في حالات تحرش، ومع ذلك دلوقتي ممكن بنت تكون محجبه بس عادي بيحصل لها تحرش. يعني عجبني قوي راي الدكتور في كده. وضم صوتي صوتك ان احنا لازم محتاجين اخلاق، ومع الاخلاق محتاجين احنا نشوف ديننا كويس. احنا فعلا محتاجين اخلاق يا مي. طيب مي، انت بتتعرضي لمواقف مزعجه بالشارع؟ هل بتتعرضي لمواقف مزعجه ولا بتشوفي حاجات عند اصحابك؟ لا اكيد، انا واصحابي واي بنت دلوقتي التحرش ده بقت حاجه سهله جدا. انا ساعات بمشي حتى دبوس في ايدي عشان اي حد حابب يعمل اي حاجه بروح عامله بالدبوس. حلو. سمعتوا مي شو عامله؟ مي يعني يقدروا يقدروا اللي بيعملوا ده يعملوه في دبي؟ لا طبعا. شفت انت قلتي ايه؟ واللبس يا دكتور، المجتمع المصري ارقى ما يمكن عندما يسافر خارج البلاد. انت سمعت قالت ايه؟ قالت انا حاجه مهمه باخد جدا. دبوس معايا في ايدي عشان تقدر تحمي نفسها من اي حد بيقرب. المتحرش يا مي، شكه لكل متحرش. يعني اي واحد. والله عجبتني. والله جدع يا مي، جدع، برافو عليك. انا بحييك يا مي. دي مش محترمه، يعني بعرفوا الناس، يعني بلفت انتباه الناس ان في شخص معانا مش كويس، ما عندوش اخلاق. هايل. انت عارفه في حد ذاته ده ايجابيه منك، وان انت قادره ان انت مش تحرجيه بس ان انت توري للمجتمع تلبسي. خلوا احنا سوري يعني في المصريين لما نشوف حد شيك ولا بنشوف اللبنانيات يقولوا الله جمال بيلبسوا شيك قوي. خلوا المصريات خلاص، يعني البنت بقت عارفه ان هي تاخد حريتها يا دكتور نازله بلبس شيك. بقول لك حتى المحجبه يقعد يبص فيها كده وهي ماشيه، النظره بتموت. انت في ايه؟ طب احنا عايزين، انا بشوفهم بتقعد تتفحص معانا برضو راي يا دكتور كده، يعني بنشكرك جدا يا مي، ونتمنى ان تتكلمينا تاني ان شاء الله. معانا راي يا دكتور، راي الشارع في الكلام اللي احنا بنقوله ده، نشوفه ونرجع لحضرتك تاني. معاكم اتفضل. كونك النص الحلو في حاله اي حد اتحرش بيكي، هتدافع عن نفسك ازاي؟ هدافع عن نفسي ازاي؟ لا انا هزعق، هصوت. مبدئيا الشاب لما بيعاكس واحده بيعاكس عشان لبسها، ده رقم واحد. رقم اتنين طبعا البيت، التربيه. والله هي بتختلف طريقه المعاكسه من واحد للتاني. في واحد ممكن ان هو يعاكس واحده مثلا ان هو يعمل شيء مثلا ما ينفعش ان هو يتعمل، وفي واحد تاني ممكن يبدا اعجابه مثلا بواحده من بعيد لبعيد. همشي واسيبه، ولو يعني مد ايده يعني اكيد يعني هلم الناس حواليه. حضرتك بتبقى لابسه بنطلون ضيق، بتبقى لابسه لبس مش اللي هو يعني بيخليك غصب عنك يعني مشاعرك ان انت تتكلم معاها. واحاول اخده على الاسم، احاول يعني. كل واحد له حريته الشخصيه، ينزل باللي هو عايزه. اي بني ادم تنزل الشارع تنزل باللي هي عايزاه، سواء لابسه او مش لابسه، يعني المفروض احنا اللي نحميها. انا اولا ما اعكسش عشان خاطر انا بعتبرهم زي اختي. مش مصدقك. مش مصدقني ليه بس؟ انت لسه قايل انك انت المتحرش الرسمي بتاع الخط يعني. هلم عليه الناس طبعا. لا هضطر ان انا يعني اضربه طبعا. لو اضطرني الامر ان انا اضربه بضربه. رجعنا لكم تاني ايه رايك يا دكتور؟
حضرتك ايه اللي انت يعني ايه رايك في الشارع ولا في اللي بيعملوا شيء؟ دكتور ثواني، انا بصراحه عجبتني البنوته اللي اتكلمت دلوقتي. طب انا بفكر خلاص انا هعمل حمله دبابيس بالظبط. طب انا هاخدها معايا. مهم جدا بجد والله بجد. قبل كده حصل معاكي موقف؟ انا بصراحه ما بعرف، بيقولوا لي محظوظه كتير بهذا الموضوع، انا بمشي كتير بتحرك كتير بحكم شغلنا وهيك، فبتلاقيني ماشي يعني. انا طبعا ما بدخلش اماكن فيها ازدحام شديد. لا انا بسالك سؤال، لا هو بيقول لك موقف صعب وتصرفتي ازاي؟ لا انا مره بصراحه عملت شغله احكي لكم شو عملت. كنت في ميدان طلعت حرب وكان في كنت واقفه كده سرحانه وكان في عربيات بتعدي وانا مستنيه عشان اعدي الشارع، وطبعا الساعه 5 الظهر يعني في ناس وكده 5 الظهر الناس رايقين. ففي حدا فجاه كان وقف جنبي هو صديقه بيقول لي ما تبصي قدامك. فطبعا هو ما قرب، يعني هو قرب مني كثير، هو مش يعني هو بس بيتكلم تحرش كلامي ده يعني. تحرش لفظي. فانا طبعا تخضيت، فعلى خضتي هو ضحكته استفزتني جدا، رحت رازعه قلم على وشه. ضربته بالقلم. ايه اللي حصل لما ضربتيه بالقلم؟ اتخشب مكانه تماما. اتخشب مكانه. عارفه ليه؟ لانه جبان مش متوقع رد الفعل. فانا عايزه اطلع منها الموقف. هي اتصرفت تصرف طبعا هي شويه استفزها. طب انت وانت يا نهله بقى. لا خلينا من نهله. انت بقى يا لا ما انا عشان كده عايزه اوزع. ما انا المذيعه دلوقتي. انا طيب مره انا في مول العرب لا بلاش اعلانات. لا عادي مول العرب في كل ما اماكن عادي جدا. فلقيت 2 كده، يمكن ما اعرفش، يمكن انت كنت معايا يا نهله. لا فاتنين بيمشوا ورانا فلقيت الموضوع طول. فكل ما اوقف كده فخلاص انا انتبهت يعني ان هم يعني ملازقين، فكل شويه اعمل نفسي واقفه عشان احكي تليفون عشان اشوفهم هم هيوصلوا لفين. فبلاقيهم مظبوط بيوقفوا يقعدوا يستنوا، باجي انا نفس الموضوع. اخر حاجه كلمت السواق قلت له ابوس ايدك تعالى بسرعه على الحق. لما شافوا في راجل ماشي. بس انت ما ضربتيش، هي ضربت. لا بص هم ما عملوش حاجه. ده اصعب موقف. لا يعني هو حصلت حاجات كتير. لا انا بقول لك اصعب موقف. لا اصعب موقف مره بتونس دلوقتي. كان احنا في تونس يعني عارف في ليبيين كتير وكذا. الموقف ده حصل لي مع حد ليبي، فواقف كل شويه بيوقف العربيه ويقعد يتكلم، فانا في ايدي شنطه. فقلت له هتروح ولا هضربك بالشنطه دي. فكانت في مره كبيره بعصا راحت هي عايزه تضربه. شفت تخيل مره كبيره مره كبيره وراحت عشان تضربه وشايفت فين، فبتقول وتكسر شو مش عارف ايه وتحرشوا على البنات كده في الشارع. طبعا فده كان اصعب موقف حصل معايا. طبعا نوجه تحيه للليبيين ولكل الجنسيات اكيد يعني كلنا. عندنا طبعا بسوريا في تحرش، بمصر في تحرش. لا انا طول عمري بصراحه انا لا عشان يمكن يعني امي دايما بتقولي لا خلي بالك، ولو حد قرب منك في الشارع ما تقربي. لا يعني ممكن لو لقيت حد بيفكر يقرب مني تلاقيني نطيت الناحيه الثانيه. ما بحسش ان انا يعني مش بديله الفرصه اساسا، تلاقيني هرب. انا ملاحظ ان انتوا الثلاثه دكتور طب تنصح البنت عايزين بقى دكتور نصيحه حضرتك. احاسيس لما لقيتيهم وراكي وهي لما لقيته جنبها حست، وانت طول الوقت في دماغك هذا الموضوع، فبقى عندك زي ما تقولي ايه رد فعل داخلي، مناعه نفسيه. المناعه النفسيه اللي انا بقول دايما لاولادنا ان يبقى كل واحد بيعرف يتصرف ايه في المواقف الطارئه. اذا يبقى انت عندك موقف طارئ بقى عندكم احساس بالامان حتى في وقت الخطر. رحتي بسرعه مسكتي الموبايل، طب لو مش موجود الموبايل كنت هتعملي ايه؟ رحتي انت بسرعه حسيتي ان هو اتخشب، وده زاد القوه والايمان اللي انت وكمان الست المره المحترمه اللي وقفت معايا كمان. وانت كده. ما اللي انا عايزه اقوله ده ان احنا ما نحطش، خلي بالك انه ان انا عشان لابسه كده او عشان أنا يعني خلاص ما نبقوش جماع. يعني هل اي انسانه سواء جميله او غير جميله محجبه او مش غير محجبه؟ هم الرجاله بيبصوا في الفاضي وفي المليان يعني ما نخليش المتحرش ده يا دكتور يهز ثقتنا في نفسنا. بالعكس ده جبان جدا. ده شوف ضربته، عارفه لو ضربته تاني هيتضرب. بجد ضربتيه؟ المتحرش خلي بالك جبان واضعف ما يكون على المواجهه. ما يقدرش يتواجه، خلي بالكم ما يقدرش، غير الحرامي اللي بيسرق منك حاجه ويجري. انا يا دكتور سوري يعني انا كان نفسي منى عيني اشوفها ازاي بتضرب البنت دي. لا في بصي كل انسان من جواه في مارد بيتحرك. لا انا رد فعلي كان عنيف شوي يعني، بس خلقنا بنعي شكل نظره. كلنا عندنا عيون، لكن وده نفسيا البصمه النفسيه، كل عين بتختلف في نظرتها للاخر. كلنا جوانا قلوب، لكن كل نبض بيختلف عن الاخر. كل واحده فيكم ليها احساس مختلف، وبالتالي كل واحد في المجتمع ليه احساس. ما هو ربنا سبحانه وتعالى خلق كل واحد سينيه. عشان كده بنقول يا جماعه لما تيجوا تربوا ولادكم خلي ده سينيه، ما فيش زيه تاني، لكن ما فيش حد زي حد، معامله خاصه يعني حد.
المخرج مفيش زيه احسن مخرج. سامع يا مخرج؟ مفيش زيه. سامع يا اخويا؟ المعد مفيش زيه واحد تاني، خلاص هو ده مخرج، هو ده اللي بيعمل الشغل. المصور مفيش زيه مصور، كل واحد شخصيه. لو هو مقتنع تماما ان هو السينيه وان اللي بيقدمه محدش زيه، برضو البنوته كده حسسوها بقيمتها، مش طول الوقت انت اللي غلطانه وانت اصلا انت اللي عملتي كده. احيانا بنات تتعاكس اهلها بيعاقبوها، هي مش بيعاقبوا هذا. لولا لبسك ولولا المكياج اللي حاطاه، زي ما قالت الانسه اللي كانت معانا، يعني البنت بتروح على الجامعه بتلاقيها حتى مكياج على الاخر، تلاقيها لابسه بنطلون. وبعدين عايز اقول لك على حاجه، احنا في المجتمع حتى الصغار دلوقتي البنات اتعلمت تعاكس الولاد ودي مشكله. دكتور هو الموضوع انا عايزه اقول لحضرتك حاجه، الموضوع في حاجات كتير قوي، يعني انا مفاجئ. دكتور الموضوع كبير جدا واكيد مش هيخلص في حلقه. واكيد هنحتاج حضرتك اكتر من مره معانا عشان تقدم لنا نصايح اكتر وتدينا يعني كده. وبنشكر حضرتك معانا بجد احنا انبسطنا جدا معاك. لا متشكر جدا، ربنا يخليكم، وشكرا لكل مشاهدين. ربنا يخليك يا دكتور، نورتنا. ودلوقتي هنطلع لفقره المنصوري، ايه سر تطور نمو عقل الطفل مع مروه رخا.